خدتش بالي، يا ريتني كنت ركزت معاه. بس قولوا لنا يا اصحابنا، لو انا اديتك الجفت انت كمان انا كمان هيبقى الريت بتاعي هيعلى يعني ولا ايه؟ نشوف بقى في التعليقات. ايوه، اللي يعرف يرد علينا في التعليقات. ولو عايزين تلعبوا معانا بتدخلوا اكتبوا لنا هتخشوا الساعة كام، او انا هكتب لكم في البوست بتاع القناة ان احنا داخلين نلعب دلوقتي، تخشوا على طول معانا. ماشي يا حلوين؟ يلا يا قطعيد، يلا بقى نزرع نكمل الجنينة بتاعتنا. محدش راضي يجي من الجنينة هجيلك بتاعتي. دلوقتي، والله هجيلك دلوقتي واروح لآدم كمان. بس ايه، عشان ما نطولش على اصحابنا، هخلص كده شوية حاجات كده صغيرين، وبعد كده هاجي ابص على الجنينة بتاعتك انت وآدم، ماشي. اشوف بتاعتكم مين فيكم بتاعته احلى. انا طبعا. لا أنا عادي، انت النهارده احسن، بكره زين يبقى احسن عادي، وانا بكره هبقى احسن. بعدين انا احسن من كنتوا الاثنين. لا اهو انا جيت كده في الجنينه بتاعتي اهو. بص زين بيجري ورايا، عارف زين عايز ايه؟ زين عايزة خنزير. ايه زين دوت؟ انت تاخد الخنزير بتاعي؟ طيب خده بقى، يلا ما يغلاش عليك يا زين، خد اتفضل. ما تمسكه يا زين، عمال يجري منك. يلا روح بقى على الجنينه بتاعتك بقى، حط عرفت في البيضة المزرعه. بتطلع ايه؟ طب زين انت عمال تسيبه كل شويه. اخدته؟ اه. طيب تعرفوا البيضة بتطلع ايه؟ بتطلع ايه؟ الكلب. بجد؟ والله العظيم هنا البيضة واو. بتطلع الكلب. انا عايزه اشتري والله واحده. انا اشتريت واحدة. اشتريت؟ انا هشتري الحلقه الجايه، هشتري واحده. بصي سيبه برضو تاني براحتك بقى يا زين، لو مش عايز تاخده انت حر بقى، انا ماليش دعوه. ما انا عماله اديهولك انت مش راضي تاخده. اخدت. طيب شاطر، روح حطه بقى في المزرعه بتاعتك. هموت وحد يجي يشوفني. انا في مزرعتي بقى. جميله تحفه بتاعتك دي بجد يا ادم. والله بتاعتي. ده ايه ده؟ كورن ده يا ادم ولا ايه؟ اهو بصي بلو بيري اهو. بلوبيري والبامبو. حلوه قوي، حلوه قوي قوي. زي ما انا على فكره، ما انا جيت شفت المزرعه بتاعتك اصلا. انا شفتها. لا والله شفتها في الاول. اهو اهي مزرعتك هي يا زين اهي. جميله يا زين، بس هي فاضيه شويه، بس عايزين نحط بقى بلوبيري كتير وستروبري كتير علشان تكبر خالص وتبقى قدي وبتاعت ادم وبتاعتي. يلا بقى يا زين تعالى يلا عشان نقول لاصحابنا. ماشي. طب انا عاوزه اقول لك تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه ولايك وشير سبسكرايب، واعملوا لنا كومنت حلو زيكم علشان تقولوا لنا انتوا حبيتونا ولا ما حبيتوناش. يلا باي.